ورجعنا لكم تاني ولسه مكملين معاكم حلقتنا من شبين وفقرة جديدة من فقرات فنجان قهوة. معاكم أنا آلاء العجمي وانا نورهام. هنكون معاكم دلوقتي في الفقره بتاعتنا الجديده، بس خلينا نفكر الناس يا الاء ان هم بيسمعونا على shbeen.com/live، وكمان تقدروا تنزلوا الابلكيشن اللي موجود على الاب ستور وعلى الجوجل بلاي، وكمان تقدروا تسمعونا من خلال منصاتنا انغامي وديزر وسبوتيفاي وجوجل بودكاست. وكمان تقدروا تتواصلوا معنا من خلال الواتساب أو تتصلوا بينا على رقم الراديو 012 3 أصفار 35 35 0. نرجع بقى لموضوع حلقتنا النهاردة، وبنتكلم لسه مكملين في المشروعات وخاصة مشروعات البنات. احنا كبنات بنحب جدا نعمل مشروعات احنا حاسينها وحابينها. يمكن البنات اكتر شوية من الشباب انه ما نعرفش نعمل حاجة غير واحنا حابينها. وبمناسبة المشروعات النهاردة معانا ضيفة حلقتنا الأستاذة هاجر سعد الدين، صاحبة فكرة كيك أند بيك. منورانا. ربنا يخليك. منورانا يا هاجر بجد. النهارده احنا سعداء جدا بوجودك معانا. زي ما قالت في المقدمة، البنات بتعمل حاجة اللي هي حساها. المشروع كده من اللوجو بتاعه لاسمه لفكرته، لا موضوع رقيق. تسلمي ربنا يخليك. عايزين نبدأ الأول، بدأتي ازاي مشروعك؟ واشمعنى الكيك؟ يعني اشمعنى الحلويات؟ هو اصلا انا حابه الموضوع، يعني انا عندي هوايه اللي انا احب الاكل واجرب واعمل حاجات جديده والكلام ده من قبل اصلا المشروع بتاعي. بس كان بقى ايه يعني في البيت، يعني اللي هو كان مع نفسي، مش اللي هو ان انا اعمل مشروع وان حاجه تطلع للناس. بدات بقى الفكره في ان انا في البيت وكده. اختي شجعتني ان ايه، طب ليه ما تعمليش حاجه وبتاع طالما انت غاويه الموضوع وحباه. فبدات بقى ان انا يعني هي كانت كهوايه اصلا عندك وانت بداتي تشتغلي عليها وتطوريها؟ بالظبط. يعني هي كانت هوايه ان انا بس مش اللي هو بعمل حاجه ان انا بطلعها لحد او كشغل او لا، عادي بعمل في البيت واحب اشوف واجرب الحاجات الجديده، حاجه جديده نازله بتتعمل ازاي وتنيني واجرب بقى كتير. وتعلمتي فيهم الاول؟ فطبعا كتير بقى. بس انا بحب المطبخ جدا. يعني انا من نوع هوايتي ان انا بحب المطبخ قوي، كله حلويات ومخبوزات واكل وكله كمطبخ. تمام. عموما انا بحبه، مش بحس ان انا لا بعمل حاجه بحبها. يعني كنت بتكتبي الوصفه كده وتدخلي تجربي الكميات معينه واجيب الحاجه الوصفه بكل مكوناتها بالظبط. يعني ما بجيبش مثلا حاجه اعمل بقى الحاجات البديل او لا، بجيب الحاجه هي كذا. حتى لو يعني مش موضوع تكلفه ان انا بجيبها، لا عشان الحاجه تطلع وتحطي بقى المقادير بالظبط. الحاجه. وخصوصا بقى كمان ما بدات اللي هو كالشغلي، فلازم الحاجه طبعا تطلع ما ينفعش فيها. لا انا بتكلم عن قبل ما يكون شغلك، كنت بتجهزي الحاجه يعني مثلا 2 جرام مش عارفه ايه، يبقى هم ال 2 جرام بالظبط. ده بينجح الوصفات فعلا. بالظبط. عشان بقى ان انا ايه، لما بدات بقى ان انا بعمل كده والحاجه تمام انا راضيه عنها وتبقى كويسه، فبدات خلاص بقى. جيت بقى لما هم شجعوني، كنت رمضان اللي هو سنه 2020 الكورونا. كانت بالظبط فتره الكورونا. الواحد بقى كنت قاعده وكده، وكان بقى وقتها حظر وبتاع. وبدات بقى الموضوع ونزلت بشويه اصناف ومخبوزات، يعني حلويات ومخبوزات مع بعض. والحمد لله بدا الموضوع انه يسمع، وان الناس بقى بدات ان هي تعمل. وفي طبعا تشجيع جالي من ناس كتير جدا. وطبعا كانوا في البيت اول حاجه، وليه اختي الكبيره هي اللي شجعتني ان انا ابدا في الموضوع. انا كنت اقول لها لا وبتاع. طب يعني فكره مغامره، يعني هو مشروع جريء برضو في بعض الشيء. اكل جريء. وخصوصا طبعا. كمان بالذات ان الاكل اذواق والحاجات دي، وان انت طب هعمل حاجه، طب الناس هتوصل لهم ازاي، طب الاراء يعني. فكانت دي الحاجه اللي الواحد مش يعني بتفكري فيها. بس الحمد لله لا انا خدت بقى وربنا بقى وفقني. يعني خدت الخطوه. قبل لما تبداي خطوه انك خلاص هتعملي ده يكون مشروع خاص بيكي، اخدتي مثلا كورسات؟ لا كان كله يعني انا اللي بعلم نفسي. دخلت طبعا سيرش بقى ويوتيوب وحاجات كتير ان انا اتعلم واشوف واجرب واعمل حاجات بقى كتير. لا كاني يعني باخد كورس بس مع نفسي، لانه كان وقتها كان كده فتره اصلا ما حدش عارف يخرج من البيت. تمام. فكنت هي بقى فتره الكورس كانت فتره الكورونا. تقريبا اتعلمت في الفتره انا دي. اتعلم. لا وكنت قبلها بتعلم بس وقتها بقى بقيت بقى لا اللي هو برتب بقى انا هعمل ايه وهطلع ايه وايه. مثلا خلاص انا خلصت دوت، ايه الجديد اللي هينزل. يعني بدات اللي هو واحده كده ان انا اخدها يعني. لكن ما رحتش اماكن ان انا اتعلم فيها او الكلام ده، لا لسه. طب ايه اول صنف عملتيه؟
بداتي بيه يعني مشروعك؟ لا هما كانوا كذا حاجه مع بعض، بس هو طبعا يعني الطب اللي فيهم، او بالنسبه لحلويات السينابون ده كان هما كانوا كذا حاجه مع بعض. سينابون، اكلير، التارت، كان تشيز كيك تقريبا برضو. كان الحاجات دي في مخبوزات بقى برضو طبعا مشتمله بقى الميني بيتزا والحاجات دي والساليزون والحاجات اللي هي الخاصه برضو بالحفلات والكلام ده. دول اللي انا بدات بيهم. وكان في اصناف حلويات تانية برضو معاهم. كنت يعني فرنج كنت 15 صنف كنت نازله بيه. ده اللي انا بدات بيه الاول. بعدها بقى واحده واحده بقى ان انا تدريجي كده بنزل اصناف تانية جديده من اللي هي موجوده وبتبقى موجوده بره في الاماكن او الحاجات دي، ان هي برضو بس بقى بتبقى في البيت وكده كده فريش. يعني كل الحاجات بتبقى طبعا بالطلب، يعني انت فريش. بتعملي مفيش اي حاجه سواء حلويات او مخبوزات او سواء باردة او عاديه ان هي كلها فريش، يعني كلها بالاوردر. عشان اكيد في حاجات بيبقى عليها طلب مثلا زياده وحاجات تانية بتبقى اقل بالظبط. لا فعشان تبقى الحاجه طالعه ان هي معموله فريش احسن ما تبقى موجوده بقى لها فتره او كده. ايه اكتر الاصناف اللي بتطلب منك؟ اكيد في صنف معين كده دايما بتسمعيه. هو الطب اصلا هو السينابون طبعا. ده بالنسبه في الحلويات ده يعني ده انا بالنسبه لي يعني هو. وفي حاجات برضو من الجديد، بس في حاجات للاسف للناس مش يعني هم ما بيبقوش لسه عارفينها. بياخدوها بيحبوها، بس الاسم ليهم او مش متعارف عليه، مش متعارف عليها. زي مثلا التشيز، في ناس مثلا كتير مش بتحبه. بالنسبه للتشيز كيك في مثلا حاجه اسمها تريليتشا اللي هي كيكه الحليب. دي بالنسبه للناس اصلا بالنسبه لاسمها ان هو كنطقه صعب، فالناس اصلا تقول لي هي عباره عن ايه. في بقى الحلويات العاديه مثلا ممكن زي الاكلير والجاتو والحاجات دي برضو الناس يعني الحاجات المتداوله دي اللي بتبقى بالنسبه لهم الحاجات المعروفه يعني سهل انهم يطلبوها. بس كهو يعني الطب فيهم اللي انا اصلا نفسي بعايزه السينابون. ده والناس كتير يعني بتحبه وناس كتير عارفاه. يعني قليل جدا اللي ما يحبوش، اللي هو مثلا عشان مالوش في القرفه او الكلام ده. لكن غير كده ما لا يعني. وفي كمان عملت لهم بديل انه لو مش عايزين بالقرفه ممكن سهله يعني برضه. بتغيري بقى بايه؟ اطعم ايه غير القرفه؟ ممكن. بس هو اصلا الاساسي بتاعه القرفه. هو اصلا هو السينابون. هو السينابون قرفه اصلا هو قرفه. بس ممكن بقى في ناس ملهاش فيها، فمثلا بحط لهم بقى مثلا كاكاو مش عارفه ايه كده. طب الناس اللي مش بتحب السكر مثلا لا بخلي نسبه. انا في حلويات كتير بتبقى طالعه نسبه السكر فيها انا ببقى عاملاها مظبوط عشان الحاجه ما تجزعش. لان الحلويات عموما لو انت مكتره السكريات فيها بتجزع. ومثلا حاجات مثلا زي في الشرقي والحاجات دي، يعني انا برضو الشرقي في منه حاجات يعني طبعا. اصل في ناس تقول لك الحلويات لازم تبقى مسكره. لا لازم مش لازم. هو السكريات الحاجه عشان تطلع يعني مظبوطه المفروض يبقى سكرها مظبوط. اللي بيحب السكر قوي ممكن ساعتها بيطلب منك ان انا حابب الحاجه سكرها زياده. في ناس تطلب تقول لك مثلا انا عايزه الحاجه سكرها قليل لان انا ما بحبش السكر قوي زيادة. لكن هو عموما اللي انا بطلع بيه ان السكر يكون مظبوط. ان الحاجات لو حاجه فيها طبقات فيها كذا مكون مع بعض لازم يكون سكرها مظبوط. عشان لو كل حاجه مسكره حاجه تطلع سكرها هتغير اصلا من طعم الصنف نفسه. صح فعلا. طب انت دلوقتي اللي لو بيجي مثلا حد بيطلب منك اوردر لازم مثلا قبلها بقد ايه او والله انا لو مثلا في الظروف اللي هي يعني انا ظروفي عاديه ممكن قبلها بيوم او 2. ده بالنسبه للاصناف اللي هي العاديه. التورت والحاجات دي بتبقى قبلها باسبوع عشان طبعا على ما بتفق معاه على شكل التورته يعني الحاجات بقى الشامله بالعيد الميلاد. فطبعا بتاخد وقت مني وانا اكون مظبطه وقتي عشان اقدر اسلمها له في التوقيت. انت كل انواع التورت شغاله فيها ولا بس انواع معينه اللي هي مثلا كيكه السكر يعني كريمه وعجينه سكر اي حاجه. ومثلا ممكن برضو شامل مع التورت ممكن في كب كيك، في كيك بوبس، في الحاجات اللي هي بقى الميني بيتزا. العيد ميلاد شامل يعني. بالظبط. ايه اللي بيكون اصعب عليكي، عيد ميلاد البنت ولا الولد؟ بيكون في ديكور لده وديكور لده صح؟ والله لا بصي هو انا كالديزاين بتاع المكان اللي هو البلانر الحاجات دي لا ده مش انا ممكن اللي هو كالتورت والمكون الحاجات اللي هي الخاصه بالعيد الميلاد اللي هي التورت والكب كيك والميني اللي هي الرسومات اللي تكون عليها مثلا الحاجات دي. ما هي دي بتبقى برضو خاصه بالحاجات اللي انا بعملها. يعني انا لو بسالها هي عايزاها لو بشخصيه معينه. انت اللي بتفكري في الفكره؟ انا ممكن واحده تكون محتاره تقولي انا مثلا عايزه اعمل حاجه يعني تورته لابني او لبنتي وبقول لها طب ماشي سنه قد ايه، ببتدي بقى او هو بيحب شخصيه ايه
ببتدي انا اساعدها، بتبداي تفكري معاها، اجيب لها صور لو هي عايزه شخصيه معينه، بجيب لها صور من الحاجات دي كتير واقول لها اختاري قولي لي العدد، واجيب لها بقى عليه اللي اقول لها تمام دي اتفق معاها، واجيب لها الشكل اللي هي حباه واعملوها. لو في نفس الوقت بقى لو الحاجات اللي هي زي الكب كيك والحاجات دي ممكن برضو بتبقى واخده من شكل التورته نفسه، لو هي حابه ان هي بيبقى الباكج مع بعض يعني. طب انتي دلوقتي طبعا عارفه انه في بعض الناس بيهادوا بعض بتورت بحلويات، بتلاقي في بوكيه كده مثلا شوكولاته، عارفه انتي الكلام ده؟ بوكيه الحاجات دي. في افكار اكيد انت بتقدميها افكار في افكار ممكن بوكيه للكب كيك وبوكيه دوناتس بالحاجات دي ممكن برضو حاجات شكل هديه غير التورات، يعني غير التورات والحاجات دي. في برضو يعني دول اللي هم اللي كانوا يعني نزلوا او اللي طلعوا يعني اللي هي الكب كيك وعليها اقبال كتير، في ناس فعلا دلوقتي بقت تعمل الموضوع ده كتير. في بس هي الفكره منها لسه ما بتبقاش مش منتشره قوي، بس في ممكن حد بيبقى حابب، وفي ناس بتهادي بعض. يعني انا في ناس بتطلب مني يعني هادوا بعض بالسينابون، زي تورته سينابون كده، عارفين ان صاحبتهم بتحبها مختلفه يعني فعايزين يفاجئوها بيها بدل التورته العاديه، لا تورته تبقى سينابون. طلعت وكانت تمام، ويعني صاحبتها انبسطت بيها جدا. كمان في فكره جديده منتشره بس هي لسه ما دخلتش في ثقافتنا قوي هنا، البيبي شاور اللي هو السبوع. البيبي شاور بالظبط. الحاجات الخاصه بيه برضو بيعملوا مثلا تورته وجنبها مثلا كب كيك والكيك بوبس والكلام ده، بيبقى برضو واخد من يعني هو التورته والحاجات الحاجات اللي جنبها زي الكب كيك والكيك بوبس بيبقوا من نفس شكل الالوان والديزاين بتاع التورته، سواء بقى برسومات عليه او نفس الالوان او كده. تبقى حاجات بقى البيبي شاور وفي برضو بقى طبعا نفس الكلام لو يعني اعياد الميلاد والكلام ده كده. كل اللي هي اي حفله او اي حاجه حفله نجاح، اي حفله يعني. في تخرج برضو لو حاجه مثلا حد حابب يهادي مثلا هو دكتور او حاجه برضو. يعني واحده طلبت مني مثلا حد كان تبع حد كان دكتور اسنان، طلبت مني شكل اللي هي ان هي شكل الاسنان نفسه وتمام، وبرضو هداته بحاجه هو مجاله بيحبها، وفي نفس الوقت شكل جديد يعني غير الحاجه التقليديه. انت بتعرفي تشتغلي اللي هي عجينه السكر كرسومات، يعني اصلا ده فعلا اللي هي ان انت تعملي مجسمات. بحسه زي الفن بتاع النحت كده. هي امتع لحظه اصلا اللحظه دي بقى. احسن شكل رسمتيه ايه؟ احسن شكل رسمته كنت حباه قوي وانت بتشتغلي فيه؟ كان شكل هم كذا حاجه، كان شكل فيل وشكل اليونيكورن، وفي شكل اللي كانت تورته، عملت تورته شكل عربيه كانت هي نفسها مجسمه اصلا. الكيك نفسه غير ان العجين عليها، الكيك نفسه كان مجسم. كانت اللي هي ماكوين اللي هي الحمراء دي بتاعت اللي هو الكرتون برضو المهندس اللي يعمل دي. دي برضو كانت التورته نفسها شكل اللي هي بتاعت الاسنان دي. برضو الكيك نفسه كان برضو يعني بعجينه سكر برضو واخد من الشكل ده بقى. كانت تورته على كبير غير بقى الاشكال اللي بتبقى على حاجه من فوق. ففي بقى حاجات كتير من كده. طب يعني انت بحكم ان انت شغلك كله اونلاين بتتعاملي ازاي؟ اكيد طبعا بتواجهك مشاكل، بيبقى في مثلا حد بيطلب منك حاجه ويتاخر في ان هو يجي يستلمها منك، والله انت اكل يعني. هو الحاجات اللي هي طبعا يعني هو كله تعامل ديليفري. فطبعا هو بيبقى فيه يعني وقت ان في بقى ساعات بيبقى تاخير، ان مثلا ما بيردوش على الموبايل مقفول. بس دي بحاول ان انا يعني بتفاداها، ان انا بتنيني على تواصل قبل ما الحاجه بتطلع، ببعت لهم ان الحاجه جهزت، ان يعني اتواصل مع العميل عشان يبقى عارف ان هو الحاجه جايه له. في نفس الوقت انا ببقى متفقه معاه على ميعاد. لكن يعني حاسه انه انت كاونلاين او كشغلك انه يكون اونلاين ده مش حاجه تعباكي؟ لا مش تعباني. ما تحصلش مشاكل مثلا عميل يطلب حاجه وبعدين يجي مثلا مش زي ما هو كان عايزها مثلا، او هو ما وصفلكيش الوصف الصح؟ المشاكل دي بتتعاملي معاها ازاي؟ لا لو كده، لو مثلا في حاجه مثلا زي ممكن زي ما احنا قلنا مثلا في حته السكريات او الكلام ده، ان الحاجه مثلا هو ممكن انا ما اعرفش مثلا العميل بيحب الحاجه مسكره قوي، فيقول لي طب مثلا بعد كده ممكن حضرتك مثلا تزودي لي او اقول له خلاص اوكي حضرتك دي بالطلب. انا الحاجه مثلا بتطلع اللي هي مظبوطه، انت بقى حضرتك لو في حاجه زياده انت بتبقى حاببها بتقولي، او مثلا في حاجه هو مش حاببها في الحاجه دي، زي مثلا تطلب سينابون مش عايزه قرفه، بتقولي هو ينفع انه في كذا، قلت لهم ينفع. كان في ناس فاكرين ان هو ما ينفع. فدي بقى الحاجات دي اللي هي بالطلب، العميل بيعرفني وانا ساعتها بعمل له. صح، ومفروض اصلا هو بيطلب يقول كل التفاصيل. بالظبط. فانا الحاجات اللي بتبقى فيها هو حاجه بالنسبه له غير المعروفه متعرف عليها عليها هو بيوضحها لي وانا بعملها له بقى.
طب انتي بالنسبه يعني انتي دلوقتي ما شاء الله شغاله اونلاين وتمام قوي، نفسك بعد كده ان شاء الله يكون لا طبعا لك نفسي مكانك؟ طبعا ليا ان انا المكان اللي انا اكون حققت فيه بقى حلمي اللي انا عايزاه، وان شاء الله يعني يبقى يعني ان شاء الله يبقى قريب. يعني هو لسه طبعا انا الاول كنت ان انا بجتهد ان انا عايزه ان انا اوصل لحاجه معينه وان انا اطور نفسي. يعني انا مش اللي هو فكره ان انا خلاص عملت، لا ان انا تنيني برضو ان انا اطور ويبقى كل الحاجات تبقى كلها كويسه وحاجه ترضي الناس. فلسه بقى حته ان انا ابقى في مكان او كده دي ان شاء الله يعني. بس دي حاجه، ده هدف قدامي برضو، يعني ده هدف قدامي ان انا هعمل حاجه ان شاء الله يعني. طب ايه الاصناف اللي انتي نفسك تضيفيها بعد كده؟ والله هو في حاجات طبعا في الحلويات طبعا، وفي المخبوزات. انت في اصلا حد بيساعدك ولا لا؟ لا هو انا لوحدي. ارهاق برضو عليكي إرهاق يعني انت طبعا. بتتعبي ارهاق طبعا لان الموضوع مرهق جدا يعني. لما مع الوقت بقى لما تفتحي مكان اكيد هيكون معاكي طبعا بالظبط. انا لما افتح مكان لكن هو انا في البيت انا لوحدي، بس طبعا بقى الموضوع منه طبعا مرهق، فانا بقى ببقى يعني مظبطاها برضو مع نفسي. مرهق يعني ومحتاج تركيز شديد طبعا جدا، لازم تبقي مركزه قوي. ما هو انا فعلا وقت الشغل ببقى اللي هو ما فيش اي حاجه تانية معاها عشان ابقى ما فيش اي حاجه قادره انك تركزي وتدي فيها مظبوط. بالظبط. في مره حاجه يعني وانت بتعمليها باظت منك طبعا ده ومع ان حاجه ممكن تكوني يعني سبحان الله بتيجي وساعتها بقى يعني طب يعني بتتعاملي ازاي؟ لا لو كده حاجه طبعا يعني هتبقى طالعه، لا يعني بترميها خالص وتاني من جديد. وسبحان الله معايا يعني هي بتبقى ممكن بتعمليها كل يوم، بس ساعات كده بتيجي حاجات طبيعي يعني إن هو يحصل يعني ساعات بتيجي. بس جاتلك مثلا مره باظت وانتي خلاص هتسلمي يعني او مفيش وقت يعني، ما حصلتش معاكي؟ لا جت مره ان كانت الحاجه وقعت بس لكن يعني ايه ان هي يعني كبوزت وانا هسلم دي كانت لا، لكن هي كانت مره كانت حصلت حاجه فكانت وقعت، فدي اللي خلتني ان انا اعتذر وعوضتها تاني يوم. لكن ان هي حاجه كده لا، دي بتبقى لو من البدايه كده فيها حاجه حسيت ان هي مش مظبوطه. بس طبعا وارد ان هي بتحصل بس على فترات بقى، يعني بقت ممكن كده حاجه كده بتيجي في النص كده، فبقول الحمد لله يعني. طيب بالنسبه للاكل بقى، انت دلوقتي كل شغلك حلويات، مش ناويه تدخلي انه يكون في مثلا اكل او الاكل اللي هو العادي بعيدا عن المخبوزات بقى؟ انت شغاله حلويات ومخبوزات. اصل هو الاكل بقى اللي هو الاكل البيتي او الحاجات دي محتاجه برضو يعني حاجه تانية خالص. لكن دي مش دماغك دلوقتي يعني؟ هي مش دماغي. هو انا يعني انا اوكي اوريدي بعملها. بس اللي بيحب المطبخ بيحبه حلو وحادق. لا في ناس بتعمل حلويات بس وتقول لك انا ما اعرفش مثلا اعمل حاجه تانية، ولا في الاكل تنفع ولا مخبوزات تنفع ولا حتى الحلويات الشرقي. في ناس كده، في ناس تقول لك انا حلويات بس اختصاص حاجه واحده بس. في ناس بتعمل حلويات ما بتعرفش تعمل كيك. في ناس يعني الكيك بيفشل منها جدا، في ناس كده. لكن انا حابه المطبخ، بس فكره انه اكل بيتي او كده ده يعني ده تاني لود غير اللود، يعني حمل قوي عن غير ده كمان. يعني عايز برضو يعني اللي هو لا طبيعي هيبقى كده كده حد فريق عمل وعايز لانه برضو اكله هيبقى له برضو ناس. الناس دلوقتي بقت متجهه لحكايه الاكل البيتي كتير، فبرضو لا ده هيبقى عايز له يعني وهيجي على وقت الحاجات التانية. لكن ممكن بقى لما يبقى فيه جروب معايا ممكن او مثلا لما يبقى فيه بعد كده مكان ليكي تقدري ان انت تقسمي الموضوع. اما يبقى فيه جروب معايا وان انا مثلا في مكان ممكن يبقى فيه كده وفيه كده. لكن الاول الاتجاه اللي هو للحلويات والمخبوزات والحاجات دي. طب يا هاجر نصيحه بقى كده لو واحده عايزه تبدا مشروع وخصوصا حلويات او اكل يعني تدخل في المجال ده، هل انت يعني بتساعدي البنات او مثلا حد بيجي يطلب منك محتاجه اعمل حاجه لو حد محتاج مثلا محتاج حاجه مثلا ايه يعني عايز منين او ايه الاماكن الكويسه اللي انت بتتعاملي مثلا معاها في الحاجات اللي انت يعني عشان تستخدمي الحاجات دي، بقول لهم عليها. حد حابب ان هو يبدا بقى يعني بتساعديه في ان هو بقول لها عادي مثلا تقول لي طب ازاي ان انا اعملها، طب ازاي احسبها، طب ايه، بدلها اللي يعني بقول لها الموضوع مثلا كذا هتعملي مش عارف ايه، وانت بقى ايه يعني طبعا لازم تشتغلي على نفسك اصلا كمان. حكايه الاكل ده برضو زي ما هم بيقولوا ان هو نفس، هو ممارسه فعلا حقيقي. لا ونفس يعني انت بتتطوري مع نفسك. الواحد لو ما بيحبش الواحد لو ما بيحبش الحاجه بحب يعني بيعمل حاجه بحب مش هتطلع حلوه. فعلا لازم الواحد يكون مقتنع ويكون حابب الحاجه اللي هو بيعملها، وبالذات الاكل. وبالظبط كده الاكل نفس زي ما بيقولوا. وصلنا دلوقتي لنهاية حلقتنا. بشكرك يا أستاذة هاجر، نورتينا. حلقتنا انتهت النهاردة. استنونا في حلقة جديدة ويوم جديد من شبين. شكرا لكم.